العجمي الورداني، ناشط بيئي في القلعة الصغيرة. اليوم وقفة احتجاجية قدام معتمدية القلعة الصغيرة، لخاطر؟ لخاطر حكموا علي ب6 شهور حبس، على خاطر قلت على معمل تقية يقتل فينا ويقتل في صغيراتنا. المعمل هذايا التوا المسؤولين نتاعنا والسيد تقية ما يفهمش اللي الانبعاثات الغازية اللي قاعد يعمل فيها هي انبعاثات تقتل العباد وتمرضهم، فهمت؟ نشوفوا الى القلعة صغيرة من اكبر البلاد اللي فيها ال cancer، من اكبر البلاد اللي فيها l'asthme. الحكم هذايا مش معقول، لخاطرش حكموا عليه يعني ب6 شهور، يعني سي تقية كمل pollue encore et encore وعندك حق. راهو مش هو اللي عنده حق، الدستور نتاعنا خسرنا عليه ملايين ملياردوات باش نحطوا الكلمة في الدستور اللي البيئه، فهمت، سليمة لكل الشعب التونسي كامل. اليوم نطلب اللي المسؤولين يلزمهم يعرفوا اللي الدخان يقتل ويبدلوا رايهم. يعني في العالم كامل شفت كان ترامب رئيس امريكا وسي تقية هما اللي ضد، اللي مع الدخان، ما شفتش حاجة اخرى، فهمت؟ ماذا بينا الشيء يتبدل.